شلونكم شباب؟ ان شاء الله الكل بخير. حتى لا نطول عليكم، ومثل ما تشوفون انشغالي بالعمل منعتني انه اني استمر بالفيديوهات حقيقة. فاليوم راح نشرح شلون انه انت تستعمل المسدس او السلاح الثنائي في بعض افراد الجيش للي يحملون ال handgun، المسدس ال 9 ملم، 7 ملم كان سابقا، فترات اخرى تم استبداله ب 9 ملم. اليوم راح نبدي شلون من يصير contact، انه انت ما عندك ذاك الوقت انه انت تبدل magazine، تبدل مخزن وتخلي مخزن ثاني. طبعا شرحي عن كل الاسلحه، كلاشينكوف، G3، M4، AR 15، يعني كل الاسلحة حتى محربه والى اخره. شلون استخدم السلاح الثاني، الثنائي عفوا، في حال مواجهة او في حال انه صار اطلاق نار whatever، okay. اليوم انا هسه طبعا قبل ما نبدي كل شيء، سلاح فارغة ومؤمنة وخالية من اي رصاصه، يعني حتى تتاكدون. زين، فالسلاح مؤمن، سلاح safe. حتى الفيديو لا يطول عليكم اخوان، راح اسوي العملية بطيئه، وراها راح ابدي اشرح. اليوم اني هسه عندي اطلاق نار، بام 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 بام، زين، بام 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 بام، ابدي مسدس، بام بام بام، المسدس الثاني او المخزن عفوا، ابدي اطلاق نار، كل شيء تمام. ارجع شو اسوي؟ انه ختلت، حررت، whatever، تبدي تبدل مخزن، او تبدي مثلا اللي عندهم دروعه بهالطريقة يبدل، تسحب وتبدي اطلاقات النار. اخوان، هاي العملية انتم لربما شفتوها سهله، لربما شفتوا تكنيكاتها كلش easy، بس هي جدا صعبة، okay؟ صعبة اذا انت سويتها بدون احتياطات امان، فانت لازم تختار في زاوية معينة تستخدم هذا الشيء، وراها تستخدم مكان مخصص للرمايه، زين، حتى تبدي تستخدم هذا الشيء باطلاق نار حي، okay؟ احنا حقيقة يعني بعض الجيوش ما يستخدمون هاي التكنيكات، فلذلك تعلم الامور التكتيكيه تقلل الخسائر بكل الامور، okay؟ فاخوان، انا اليوم في وضع قتالي، وضعية يعني انا اليوم عندي اطلاق نار، بام بام بام، خلصت. دائما من اخلص اوجه السلاح بهاي المنطقه، تبدي تسحب المسدس، طب طب طب، okay، امان، ترجع، زين، بدل مخزن اذا كان هنا قلنا وين هنا منطقة الصدر. مثل ما قلت، تلزم المسكه الصحيحه، راح ننزل فيديو عليه. ترمي، تخلص اطلاقات ناريه، فوهة السلاح دائما توجهها على مستوى الرجل. هواي ناس يخطئون من يمسكون السلاح يوجهوها على منطقة الرجل، وهذا شيء جدا خاطئ. فتوجه السلاح بهالطريقة هذه، المسدس لا تسحبه هيجي، غلط هذه السحبه. مثل ما فهمتكم، اكو سلسلة فيديوهات طريقه استخدام المسدس. ويا مستوى الظهر دائما تبدي من هنا العملية، تسحبه من هنا، التجميع butterfly، تبدي تطلق والى اخره. اتمنى عجبكم الفيديوهات اخوان، وان شاء الله راح نستمر بتنزيل الفيديوهات. حياكم الله، رايك information.